سلام، راح نديرو التمرين الرابع بكالوريا 2010 علوم تجريبية. تؤخذ جي تساوي 10 متر فوا سكوند موان 2 مقاومة الهواء ودافعة أرخميدس مهملتان لتنفيذ مخالفة خلال مباراة في كرة القدم. وضع اللاعب الكرة في النقطة أو مكان وقوع الخطأ على بعد دي إيكال 25 متر من خط المرمى، حيث ارتفاع العارضة الأفقية H يساوي 2.44 متر. يعني عندنا H0 اللي هو Y0 راح نحتاجه في المعادلات الموقع. يقذف اللاعب الكرة بسرعة ابتدائية، وعندنا ثاني V0. يصنع حاملها مع الأفق الزاوية ألفا 30 درجة. السؤال الأول نقوم بدراسة طبيعة حركة الكرة في المعلم OX وY بأخذ مبدأ الأزمنة لحظة القذف، ثم نستنتج معادلة المسار Y إيكال F2X. هنا لازم نقبل القوى المؤثرة على الكرة. القوة الوحيدة اللي عندنا هنا هي قوة الثقل اللي هي P. كي نسقطو القوة الثقل على المحور OX يولي عندنا زيرو، تولي زيرو، يعني أن AX تسارع على المحور X يساوي السهم. إذن الحركة مستقيمة منتظمة. AX إيكال زيرو، يعني أن Vx السرعة على المحور X تكون ثابتة constant. أما بالإسقاط على المحور OY يكون عندنا قيمة هكا. كنسقطو على OY ماشي منلقاوش زيرو. AX إيكال با زيرو. دونك هنا نديرو مجموع القوى الخارجية على الجسم تساوي MA. واش عندنا غير P، إذا P إيكال MA. P وشنو هو P؟ هو MG إيكال MA. M يروح مع M ويقعد لنا G إيكال A. إذا هنا على المحور OY AY يكون إيكال AG إيكال AG. وكي نحو هنا عندنا Y طالع الفوق هكا، و P راهو رايح لتحت، دونك عكس اتجاه Y. إذا AY يساوي موان G. منهم الحركة مستقيمة منتظمة. هنا السرعة اللي تكون متغيرة. الحركة مستقيمة منتظمة والسرعة تكون متغيرة بانتظام، يعني وتكون متباطئة عند الصعود ومتسارعة عند النزول. لأن عند الصعود تكون الكرة معاكسة لجهة القوة المؤثرة عليها، لكن عند النزول تكون في نفس جهة قوة الثقل التي هي القوة المؤثرة عليها. ولإستنتاج معادلة المسار Y تساوي F2X لازم نلقاو معادلة السرعة على المحور OX ومعادلة السرعة على المحور OY، ومن بعد نديرو التكامل باش نلقاو المعادلة
الموقع x على المحور OX ومعادلة الموقع على OY اللي هي Y. نبدأ عندنا المحور OX نفس الشيء على المحور OX عندنا AX يساوي 0. والشعاع السرعة V دو X راهو هنا V دو X، وعندنا V0 وعندنا VY. V دو X يساوي V0 فوا كوس ألفا وهو ثابت. نديرو تكامل لعبارة V دو X. لماذا؟ لأن باش نلقاو السرعة نديرو اشتقاق لمعادلة الموقع، وباش نلقاو التسارع لازم نديرو اشتقاق لمعادلة السرعة. إذا معادلة الموضع x دو t نديرو تكامل لمعادلة v دو x دو t تساوي v0 كوس ألفا نزيدو لها t زائد كونستانت اللي هي x0. هذه هي معادلة الموقع على المحور OX. ثم ننتقل إلى المعادلة على المحور OY. هنا كما عرفنا في الأول بالإسقاط على المحور OY لقينا بلي AY تساوي موان G، لأن P راهي رايحة لتحت Y راهي رايحة لفوق، دونك في عكس جهة الحركة، يعني AY يساوي ناقص G. هنا من بعد نديرو تكامل التسارع باش نلقاو السرعة VY تساوي موان G دو T زائد V0 Y اللي هي كونستانت، وبعد نديرو تكامل VY باش نلقاو Y دو T. هنا التكامل نزيد 1 على 2 علاش؟ باسكو يولي T أس 2 زائد وشنو هو V0 وعندنا V0 Y منها V0 Y و V0 X. V0 Y إيجال كون إيجال V0 سينوس ألفا على X يكون عندنا V0 كوس ألفا، مي على Y يكون عندنا V0 سينوس ألفا، دونك نعوضوها في بلاصة V0 Y زائد V0 سينوس ألفا زائد Y0. هنا بما أن عندنا معادلة الموقع على المحور OX ومعادلة الموقع على المحور OY، نقدروا نستنتجوا معادلة المسار Y تساوي F دو X. وكما نعرفوا معادلة المسار ما لازمش يكون فيها الزمن، يعني واش راح نديرو؟ نروحوا للمعادلة اللي فيها نروحوا لمعادلة الموقع على المحور OX نخرجوا منها T، ومن بعد نعوضوها وين كاين T في معادلة Y دو T تساوي X على V0 كوس ألفا. هنا ما عندناش X0، بدأت من زيرو، الكرة بدأت من موقع 0، يعني عندنا T خرجنا T من معادلة X دو T، ومن بعد نروحو باش نعوضوها في معادلة Y دو T. تولي عندنا Y نمنحو منها الزمن، تولي عندنا Y تساوي ناقص 1 على 2 G في X على V0 كوس ألفا أس 2 زائد V0 سينوس ألفا نعوضو T X sur V0 كوس ألفا بلس Y0. أما Y إيجال ناقص G على شحال على 2، هنا يولي عندنا V0 أس 2
ندخلو الأس لداخل في 0 أس 2 كوس أس 2 ألفا إكس أس 2 زائد في 0 سينوس ألفا على في 0 كوس ألفا إكس زائد إكغيك 0. كما نلاحظ هنا في 0 الفوق وعندنا في 0 تحت يروحوا في زوج، ونعرفوا بلي سينوس ألفا سور كوسينوس ألفا يساوي طونجون ألفا إكس أس 2 زائد سي طونجونت سينوس ألفا سور كوسينوس ألفا يجب طونجونت ألفا إكس زائد إكغيك 0. هذه هي معادلة المسار اللي استنتجناها اللي راح تكون بدون زمن. السؤال الثاني: كم يجب أن تكون قيمة V0 حتى يسجل الهدف مماسيا للعارضة الأفقية؟ حتى يكون الهدف مسجل يجب أن يكون H يساوي 2.44 هنا، و D لازم يكون عندنا شحال D 25 متر. دوكا واش نديرو؟ راح نحوسو على المعادلة اللي كاين فيها H، المعادلة اللي تجمع H و D ونستخرجو منها V0. نطلعو من الفوق نلقاو بلي عندنا معادلة المسار التي تجمع بين H اللي هي Y و X اللي هي D. إذن راح تولي معادلة المسار H اللي هو Y يساوي ناقص G على 2 V0. عندنا V0 كوس ألفا X نعوضوه بالدي دي أس زائد طونجونت ألفا دي، و Y0 هنا يساوي صفر. هذا نحوها. إذن هنا واش عندنا كامل؟ عندنا H وعندنا G وعندنا كوسينوس ألفا وعندنا طونجونت ألفا وعندنا دي. خصنا غير V0 أس 2، يعني نقدرو نخرجو V0 منا بهذا الشكل. من بعد هنا نشرو يولي H دو B كوس أس 2 ألفا يساوي ناقص G دي أس 2 زائد طونجونت ألفا دي. بعد V0 أس 2 يساوي ناقص G دي أس 2 زائد طونجونت ألفا دي على 2 H كوس أس 2 ألفا. ونديرو الجذر باش يروح أوكاري، ونديرو الجذر بكامل هذا، وبالتعويض بكامل القيم اللي عندنا نلقاو V0 يساوي 18.6 متر سور سكوند. هذه هي السرعة الابتدائية للكرة حتى تلحق إلى A. ومن بعد ما هي المدة الزمنية المستغرقة؟ دونك لإيجاد المدة الزمنية المستغرقة لازم نستخدمو المعادلة اللي فيها الزمن. نقدر نستعملو x دو t، معادلة الموقع x دو t التي تساوي v0 كوس ألفا دو t باش نلقاو الزمن. x دو t باش تسجل الكرة هي d، يعني أن d يساوي v0 كوس ألفا دو t. عندنا كوس ألفا اللي هو كوس 30 درجة، وعندنا v0 18.6 متر سور سكوند، وعندنا d 25 متر. نستخرجو d يساوي d سور v0 كوس ألفا 1,55 سكوند. راح نحسب
نكتبوها بالطريقة التالية: VA يساوي جذر VX زائد VY أس. نعوضو ب VX و VY. هنا V0 كوس ألفا زائد ناقص G دو T زائد V0 سينوس ألفا أسني. القيم اللي عندنا باسكو عندنا V0 وعندنا G وعندنا T وعندنا V0 وعندنا كوس ألفا وسينوس ألفا، راح نلقاو VA تساوي 13.60 متر سور سكوند. السؤال الأخير: كم يجب أن تكون قيمة V0 بريم حتى يسجل الهدف مماسيا لخط المرمى نقطة B؟ يعني ما يكونش عندنا هذا الارتفاع، يكون عندنا H إيكال 0، دونك الكرة راح تطيح هنا. إذا بما أن H إيكال 0 نجيبو معادلة المماس اللي عندنا هنا، هنا عوضنا بH وهنا نعوضو بالزيرو باش ومن بعد نستنتجو V0 بهذه بنفس الطريقة. هكا خرجنا V بريم 0 ومن بعد نلقاو V بريم 0 إيكال 17 متر سكوند موان 1.